صعب بعض البشر لو حقد ما ينسى، بنادم بالحقد ما يغث بس نفسه. ناس بضيم عاشت ناس بالونسه، مدارس ترى الدنيا ووادمك طلاب، وبيها المجتهد ويحضر بدرسه. وسولف للي يحضر قال هاي الناس اللي كشف له الوقت بسنونها تعلسه. عاميها الطمع والحقد والثارات، بس هيكل عقل شيطان متلبسه. يعين الله اللي يطيح بحلق هيج اصناف، ريش ولا يظل تهلس تهلسه. سولتها النميمة تموت على القالات، تنغل الحكي بغوسين وتكبسه. دعايتها المواكب واللطم والدين، وما بيها اللي يجل الدين ويقدسه. حسين بضمايرهم لفظ مو تطبيق، مشاعر فارغة ما بيها لتلمسه. ما تمشي على نهج حسين لا وحسين البعض، ما تمشي على نهج حسين لا وحسين، تعرف ايش راد منها وتتجه عكسه. دجل عدنا ونفاق وحسد وتشذاب، ايش لايق لك دقل من وقت هسه. تبسبس حكي الدنيا ووادمك خرسان، بجفل ما يأشر يتعب الخرسه. سود قلوبهن لا تقول شبيض، منغطها بير زمزم ناسنا تنجسه. البحر عمر السفينة، الدنيا عمر الناس، اش ما نبحر قدرنا على الجرف نرسه. لذلك يا ابن ادم انعل الشيطان، طهر قلبك وثوب العدل نفسه. وسلامة.